رئيس الدولة. ثوري ايه؟ مجنونة. انا مجنونة. خدت ايه مني؟ خدت ايه؟ خدت ايه؟ ايوه الحقوني كابتن الزمالك كانوا على النيل ومرتضى منصور نادي بالامن والبنات وعايزين يضربونا واحنا عضوات في النادي. ايوه عشان حضرتك عملت كده. انا طالما ما انت خارجه انا دلوقتي النادي انا في النادي النهري. والله لو كلمتيني النهارده رئيس الجمهوريه النظام بتاعك احنا النهارده عضوات في نادي الزمالك واحنا في النادي بتاع النهري بتاع الزمالك. ينفع تعملوا ده؟ مرتضى منصور تلفزيون مين وحرمين؟ تلفزيون مين؟ ولا لنا الامن والنسوان بتوع الامن عشان يضربونا. الحقونا. حولنا ليس محمود حمدي. حولنا ترى ايه؟ ترى ايه؟ انا محترم غصب عني. سامع اهو. تلفزيون مين يا مارا؟ خلاص خلاص يا جميع عندي خلاص. هو اللي في العروسه. خلاص. ايوه بسرعه لو سمحت. بسرعه. يا نهار اسود. ده انا خفت. هو النادي احنا عضوات في النادي. ولا خول يقدر يخش جوه النادي. طب تتخيل فعلا بعد المسؤوليات فعلا غلطانه انا بس. مش هتخليني تخليني. يلحقونا عشان عايزين يضربونا. اقسم بالله العظيم. كل واحد يدفع مكان. انا مطالب بنزل رئيس نادي الاشكال. اشتغل ده انت مرة وسخه وبنت كلب. يا صايع يا بنت الكلب. المرة دي ما تطلعش النهارده من النادي. ما تطلعش دي من النادي. مش هتطلعي ولو انت مين اللي بيعرف مين؟ ابويا مين؟ اه مش هتطلعوا النهارده. النسوان ما يطلعش النهارده. لسه من شويه بتقولي انا ما كنتش اتكلم مع حد كبير. يعني انت تستفزيه انت تستفزيه. ده هو ابني. يا استاذه ما ينفعش كده. عيب. العيب ان انتوا واقف معانا صح؟ على فكره مرتباتكم دي من فلوس الاعضاء مش من فلوسكم. مرتباتكم دي الموضوع ده سيبك منه. واحد مجنون بعد كده. عيب يا استاذه. انا بص والله وعلبه السجاير اللي انت رميتها دي هتشوف. لا وريني ماليش دعوه. انتوا بتخافوا مني لكن معلش احنا ما بنخافش وكان ندفع فلوس قد كده عشان المفروض نشترك في ناس محترمه. بتاع الام كلمه. انا ما كنتش عارفه انك انت انسان مهزأ والله. انت ابني 60 سنه. كيف بيشتم ازاي؟ بعد اذنك انت لسه من شويه كنت بتقولي ولسانه ما نفسك حاجه كتير بس فين ويقول لي انت كذا فين وقصته. الغلط اللي انت بتتكلمي عنه؟ يقول لي انت كذا وقصته. انت بقى ايه؟ يقول بنتي كذا يا وقصته. اسطى محفوظه ايه ممنوع يعني ايه ممنوع ننزل ممنوع تدخين اي مكان في النيل. يا استاذه ده معمول للصيد بس بقول لك ايه مش جاي يبقى بقول لي طلع وجايب لي سكات سكات اللي هتضربني. لا ده جاي على بقول لك ايه انا عارفه ان كلكم والله هتتقتلوا بسببه. لا ما تنفذيش. عمره ما ازعج. لا وانا قلت له انا عضو. هو انا لو مش عضو هتكلم كده؟ لا ما يبقاش انت ادب. احنا مفيش حاجه هيحصل عشان يعمل معانا كده. يهدى ايه؟ احنا ما بقول لك احنا ما بنخافش من حد. استشار على نفسه. يجي يرمي علبة السجاير ويولعها ليه؟ ده كنت ما يقدرش يعملها. شايف كام؟ ماشي. بس كام؟